وحيد في هاد الدنيا، قلبي بغاك غير انتيا. علاش زدتي لكلام الناس؟ غبتي عليا وما شفناش. وحيد في هاد الدنيا، قلبي بغاك غير انتيا. علاش زدتي لكلام الناس؟ غبتي عليا وما شفناش. مليت من هاد الدنيا وحداني، كنبكي عليك ودموعي واقفة في خدي. علاش تنساني؟ عارفة نبغيك، جرحتيني mais اخترتي غيري، وكتبغيني مهما ديري. بدلتيني وما خممتيش. صباح الخير العربي. كرهنا الايام اللي كنا عايشين بأحلام، بغيتيني. صباح الخير العبدي. وكريمو كريمو. نعم العبدي. وانت اللي جات معاك مع راسك، نايض معطل. جيب لي شي حيوه، جيب. مرحبا، هي الاولى العبدي. وما تعطلش. وكني فين انت؟ ورد الردانايا. صباح الخير العبدي. او حميد. واش اخويا باقي تتبيع؟ ما كاين والو اليوم. باقي حنا على الله. لا. الله يدير لي فيها الخير، الله يسخر الامور. قول لي كي داير السوق هاد الصباح؟ واش تعطلتي اليوم ها؟ ويلا يلا فيقي، يلا تبدات الامور. وانت جبتي ديك دامه، هذا كاين ما يدار، ما كاين ما يدار. جبت لنا ديك دامه. والله الا. اه كريمو. دير بحسابها. ورا لنا القهوة صاحبي، ما تعطلتي. والبيادق وترتيهم الباب. هاي هاي هاي. اه ما عندي. ورا البيادق ورا. هاك هاك هاك، وقول ما تنتهلاش فيك. اتصل بحالك واتصل بروس الاول تصير بعد مني. هاد شي كارو كريمو. هاد الكارو يخرج عليك حاجه. شي كارو معاك، الله يرضي على ولدك. الله يعفو عليك. تعال تعال تعال، شي طيح، خلي عليا شبابه. فين هما البيادق؟ انت دايما تجينا خصنا البيات، غنبقاو البارح عند بقاو عندك انت البارح، بقاو عندك انت. انا نديباني ويلا ديباني. ها هما بعدا انا القد ديالي. لقيتيهم؟ ها هما، زيد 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 دير باش تريح. كان لقيت ديالي يا هما. ما تبقاش تجرجر فيا عاود، لعب معايا بلا فواش بلا والو. ولعب معايا وسكت شحال. بدينا ولا باقي؟ وانا راك عارف لك. تلعبي وتنقري. تاكلي وطيبي. حصلت يا با حميد، ها ثلاثة ودامة. كي درتي ليها؟ كي درت ليها وتلعب معايا وسير جمع عليا. واش يا خاوي معايا الطرح؟ خاوي معاك راجل. لا لا لا. تخدم على وليداتك. ما كاين ما يدار، ريح حاول. كاين ما يدار. عبدي يا الشيطان ريح. واش؟ راه والله ما نخلص هادشي قوال عندي. زيد أخويا، زيد. وما تتخاويش معايا الطرح العبدي، انا ديما ما تتخاويش معايا الطرح، نجرب حتى نخاوي معاك الطرح. في الطرح اللي يجيب لي واحد client. العبدي العبدي العبدي، والله تخدم على راسك، راه جا واحد السيد بغا plombier. مرحبا، يكفيكم الله السميع العليم. اللي حسك يا مال عبدي. شوف يا سيدي، انا جاي مع السلامة. حنا قلنا هات ايوا العبدي وصافي. واحدة حدانا، خليك هادو هنا. صيفط لي قهوة. ها تابع. صيفط لي قهوه، شنو غايب؟ هيا شنو بغيتي؟ شغمه الجوع هذه عاد دار bricole. عمو عمو، اودي اودي كلمته. هاكا ولدي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام مع ال plombier. ومرحبا سيدي، انا هو ال plombier. عندنا واحد المشكل في واحد الحاجة، يلا شوفوا المعلم. مرحبا. غير شوية. يكفيكم الله، صوب الصواب. Bricole، تجي خاوي معايا الطرف، تجي رجع خاوي معايا الطرف. كاين حد هنا؟ واقف دابا. والله انا عييت. الحمد لله. زيدي زيدي بنيتي، الله يسلمك، جيتي. ايوا زايد واحد ال bricole وجيت بحالي. انا بنتي. ايوا مزيان. انا بنتي، كي درتي مع القرايه؟ مزيان الحمد لله. سيري ارتاحي يا بنتي، ارتاحي. الله الله يا سيدي ربي الله. وفطري فطري بنيتي، يلا ونوضي عيطي لباك يديك. بابا صافي راه مشى عليا الحال. يلا بنتي يلا. اجي خويا تفطر، اجي. خلينا نمشي بعدا للملك، معطلة. واجي بعدا يعتق راسك عاد سير. خليني تنفطر باش ما كان راه تنقضيو. سيري. وهذاك بنيتي. صاحبي حميد راه ديما تلقاه جايب الزيتون داك المشرمل، تنقول لك ديما صايبي ليا. انت عزيز عليك الزيتون. فطرت بليدي الداتاي وراه حنا في القهوه. زيدي زيدي يا بنتي زيدي، راكي تعطلتي، زيدي. هاد الايامات تكوني انت تتصبحي ناعسه. يلا زيدي قدامي. سيري بنيتي، الله يرضي عليك، راهي مزيان. يلا دوزي بخير. يلا الله يسهل عليك. امين يا رب. زيدي يا بنتي مريم، زيدي يا مريم، زيدي. شاهدك الحال شويه. يا بنتي يا بنتي يا بنتي، الله يرضي عليك، وقراي القراية اللي غتنفعك. ايوا بنتي الله يرضيك، انا باغي منك تكون كاينه ان شاء الله بحول الله، وتولي لي طبيبه وتفرحيني وتفرحي ماما. زيدي يا بنتي زيدي، راه تحطم، زيدي. هات هات. هات سدي. عندك صوتي. عرف قالوا لي وقالوا لي يا ما نسواش، جربت كل شي ومشيت لبيت. واهلا العبدي. فين اخويا؟ فين يا قهيوتي؟ قهيوتي ديال ال bricole. تعيطوا يجيب القهوه. مال خويا، مالك اخويا العبدي، مالك؟ مهموم ياك لاباس؟ ودي خليها على الله خويا حميد. والو باس. ما حتى هي تقاقي وتزيد في البيض. شنو نقول؟ لا خويا شي قهوه عافاك. شي normal. ماشي normal اخويا، في السكارات غير ذلك ما normal. ها هي. شنو نقول لك اخويا حميد؟ انت راك خويا صاحبي وخويا في كلشي. هذيك البنيته ديالي راك عارف هي ضو عينيا. ماذا عاود الانسان؟ ديال العمر ديالي. ماذا عاود؟ لا لا الحمد لله بخير وعلى خير. هيا خويا المسؤوليه كانت صعيبه والوقت قاصحه. لا اله الا الله. الله يدير لي فيها الخير سبحانه. تقاتلوا مع الزمان. خويا خويا قاعد واحد 300 درهم، واحد 300 ولا 500. انت عارف الوقت قصحى ما عنديش. حيد عليك هاد الكارو، حيد عليك هاد الدخان اسي حامد، حيد عليك هاد الشيء. والله الا عاد تنسيوي. شوف. راك عارف انا راه كلمه واحده. لا غتكون ان شاء الله. يدير الله ايام 4 ايام نعطيها. يدير الله شاول خير. صافي انا شي حاجه دابا ونطلقوا الدار نكمل لك. راك عارف. راه بحال بنتي. راه بغات مسكينه حتى هي تتشوف الدراري لابسين. راه بحال خويا انت. منقيين. واخا هكاك راك بحال خويا عزيز عليا. انا مسكينه الله يرضي عليها، والله الا تتقرا مزيان وربي انا تنشوف فيها منها الكاينه ان شاء الله بحول الله. الله يكون معاه مسكين، الله يكون معاه ان شاء الله. طلقني طلقني كاع ديك. نعطيك دابا شي حاجه وشي حاجه عندي في الدار. وخليتها تدوز على الطرف. جيت تاخذ كلشي. صافي. على ها هي قهوه، فين هي؟ اجيب له قهوه العربي. ياك لاباس يا بنتي؟ اساسي دابا من النقاط وفي نقطة واعرة. علاش شنو جبت 19؟ الله على بنتي وكنبغيك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك يا ربي، ترضي عليك وتكون من انت. كنبغيك يا بنتي. حتى انا لا اللي بغيتي نجيبها لك، والله تنجيب لك احسن cadeau. ايوا انت العبدي ما تقولش مالك ما تتقراش، ديك التوصيره ديالك ديال الصباح وديال العشيه راه فيها الفايده. والحمد لله، اللهم لك الحمد. انا بغيتك يا بنتي تكوني شي حاجه ان شاء الله، تقراي مزيان تولي ليا. تولي طبيبة. بغيت تولي طبيبه ومالها بنتي؟ بغيت ولا غير طبيبة ما تكونيش. الله يرضيك، الله يرضيك، الله يرضي عليك يا بنتي. وهاتي بنتي تبارك الله. الله يرضي عليك. يا رب ان شاء الله، علاش ما توليش طبيبه ان شاء الله؟ ان شاء الله بغيت تولي طبيبه واكثر من طبيبه ان شاء الله. الله يحفظك الحمد ليا يا لله، الله بنيتي. يحفظك ويجزيك يا بنتي، الله يرضي عليك. يا خالتي ça va عليك؟ بخير، كلشي لاباس؟ كي دايره واحد ملاك لاباس عليها؟ واحد العبدي هاني؟ الحمد لله ولدي، كي داير انت؟ كي داير مع الصحه؟ والله الا كلشي بخير الحمد لله. كي داير مع الغربه؟ غير هو انا راه جيت البارح من الغربه، دابا راني في الدار، وقيلا راه قالت لك الوالده. على سلامتك ولدي، على سلامتك. الله يسلمك. واش غنقول لك اخالتي، الصراحه عندي ما نخبي عليك. كيف كتعرفي انا والمدام ديالي يلاه جينا دابا، وراكي عارفه بغيت نستقر شويه في المغرب، ولا جات على خاطرك بغيت دوك السويتات ديال الدار. مرحبا ولدي مرحبا، دويرتك هذه وقت اللي بغيتيها مرحبا. راه قالت لي الوالده راك محتاجها ولدي، انت الاول. والله الا حشمان منك اخالتي، قسما بالله، غير سمحي لي وصافي. الله يكبر بك ولدي، العلا يخطيك. ولكن شوفي اي حاجه احتاجيتيها مرحبا، على الراس والعين. واه انت راكي عارفه هادشي. يلا بسلامه خالتي، وسلمي على عبدي. الله يسلمك يا ولدي. يلا bye bye، بوسي ليا مالك عندك. يلا bye bye، بسلامه. الله يسلمك، الله يعاونا ولدي، بسلامه. مالك انت بنتي كتبات الطبيبة. سير سدي معاك دابا. ايوا كي دايرة؟ ايوا العبدي ما عندي ما نخبي عليك. عيط ياسين. Bonjour madame. Bonjour وائل. بخير؟ Ça va? قولي لي فين وصلتي شي اللي قلت لك؟ فاش هضرنا في هادشي ديال الامتحانات غنصيفط والدي ديال الحج ومن بعد الحج. انا عارف هادشي هذا، انا راه ماشي مشكل نتسناك حياتي كاملة، راك عارف انا تنبغي. دابا سالا الوقت خصني نمشي اصلا، سالا الوقت من بعد. صافي ماشي مشكل. السلام عليكم. السلام عليكم دكتورة. عاونك. مالك مالك؟ هضرت معاك وائل، واش انا كرهت؟ دابا قولي لي يا مالك، ويديك وقت يمشيو للحج؟ وائل درتي les dérangements في حالك، حرام عليك. تيجيو عاد نهضروا ان شاء الله. وصافي الحبيبة ديالي، خليهم تيجيو على راحتهم. ان شاء الله. عارف قالوا لي وقالوا لي ما نسواش، زجرت كل شي ومشيت لبعيد، حيت عياتني هدرت الناس، هدرت الناس. عارف قالوا لي وقالوا لي ما نسواش، جربت كل شي ومشيت لبعيد، حيت عياتني هدرت الناس، الناس. راني مليت، جريت ورا المال تا من العراضي راه نسيتو، جريت ورا الحرام تا خلاني حبيتو، دماغي محيتو، تمام لي كاع ما اداني راه اديتو مالي. الحمد لله اللهم لك الحمد. جاتنا حنا دابا الحمد لله. والله الا ما تفرجت في طبيبه وما عندنا ما نفرح حاجة تفرح ليا قلبي. الله في قبري ميات، سول زاري غيقول لك كيجيك يا ماليا، وقت اللي خلات هادشي يكون فيا. عارف قالوا لي وقالوا لي ما نسواش. الله يحفظك مسكينه يا ربي، كيجي مسكينه عمرها طويل. جات. مسكينه اللي جات. بابا، ماما، على سلامتك بنتي، جيتي اليوم بكري. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك يا بنتي. عندي لكم واحد المفاجاة. مفاجاة؟ الله يسمعنا كلام الخير يا بنتي. بارك عليكم، جبت لكم الورقات ديال الحج، راه كلشي داز مزيان، غير اللي فيها هما. اوه. الله يا بنتي، على اخبار جبتي. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك بنتي، الله يرضي عليك، انا مفرشك ومغطيك بالرضا. الله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك. الله يا بنيتي، على اخبار جبتي الله. يا بنتي الله يرضي عليك، وقراي القراية اللي غتنفعك. ايوا بنتي الله يرضيك، انا باغي منك تكون كاينه ان شاء الله بحول الله. الله تنجيب لك احسن cadre. ايوا انت العبدي، ما تكونش مالك ما تتقراش، ديك التوصيله ديالك ديال الصباح وديال العشية راه فيها الفايدة. والحمد لله، اللهم لك الحمد. انا بغيتك يا بنتي تكوني شي حاجة ان شاء الله، تقراي مزيان، تولي ليا تولي طبيبه. بغيتي تولي طبيبه؟ ومالها يا بنتي؟ الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. الله يا بنيتي الحمي وقف عليا. ايوا بنيتي، ما كاينش اللي ما يكرهش يزور داك المقام يا بنيتي، الله يرضي عليك. كيما وصلتي لهذا المقام يا بنتي، سير الله يرضي عليك، الله ينقي طريقك من الشوك يا ربي، يا ربي. اللهم صدق لك لينا يا الحمد. ربي. الحمد لله يا بنيتي، الله يرضي عليك. الله يرضي عليك يا بنتي. هادشي علاش قدرت بابا. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، درتي. انا كنت كنتمنى هاد النهار من شحال هادي بابا. الحمد لله، كنشكرك، الله يرضي عليك يا بنتي، الله يحفظك ليا. ماشي قليل في حقكم داكشي اللي كنتو الحمد كديروا عليا. لله. الحمد لله. عرفتي راه شداني واحد الخلع، واش كيف شنو جا بابا؟ بابا ظريف. آه، شوف. ولا شوف فدوى السيدة اللي كاينة. ما شفتش انا. توحشناك توحشناك. الله يرضي عليك. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله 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 الله. قولي لي يا بنتي، شكون داك السيد اللي معاك؟ السلام عليكم. السلام عليكم. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. بابا وائل من سعيد. مرحبا ولدي، مرحبا. جيت تقدم لي هادشي. مرحبا ولدي، جيب والديك ومرحبا بك. المهم فاش الله يرضي عليك وليدي. كي دايرة مع الخدمه؟ مزيان؟ الله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك، الله يطول منك ان شاء الله. لو شفتك سكنتي فيها قبل ما نخمم، انا اعطيتك قلبي. حلفت نبغيك ونديرك في عينيا ونعيش معاك وتكوني مكتوبي. سكينه، كي دايرة بنتي؟ لاباس عليك؟ كي دايرة مع الصحه؟ وغبور هادي، ماماك ما جاتش معاك؟ لاباس اخالتي، ماما ما جاتش معايا، سالت الخطوبة ديال معاك وبغيت نجي نشوفكم. مرحبا بك سكينة بنتي، وراكي عزيزه وغاليه. ايوا قولي لي يا بنتي، واحد ياسين لاباس عليه؟ ايوا غير اسكت عمي، داك ال projet اللي دار ياسين خسر فيه فلوس ورجع بحاله لفرنسا. ايوا يعوض الله يا بنتي. بابا بابا، ها هما جا. ايوا الا جاو تبتي الارض بنتي، سير تجلس، انا نحل لهم الباب. جلسي بنتي وزني شوية بس. وصاحبتي فينك؟ علاش ما نتسناك او؟ هذاك ماشي وائل؟ مرحبا بك، دير سيدي، مرحبا، زيد في. كيجلس عندنا في القهوة هذا، اش كيدير عند الدار با العبدي؟ اويلي، كما كنحلم، والله الا وائل، اش كيدير تما؟ تفضلوا تفضلوا. مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا. زيارتي لاباس؟ مرحبا بكم، نهار كبير هذا. اهلا ولدي، كي داير؟ لاباس؟ شكرا، الله يعطيك الخير. اهلا الحاج، كي داير؟ لاباس عليك؟ مرحبا بكم، نهار كبير هذا، مرحبا بكم. مرحبا بكم، مرحبا، نهار كبير هذا، مرحبا لاله. مرحبا بكم. تفضل اسيدي. الحمد لله، كبير هذا. مرحبا الحاج، مرحبا. مرحبا بك جنا الحاج، حنا راه خصنا الدار كبيرة ولي طورو نقصروه، حنا راه جينا طالبين هاربين في يد بنتكم وائل. اسيدي، نتمناو لهم غير الخير، يديروا خطوبه رسمية وياخذوا وقتهم ويعرفوا بعضياتهم مزيان، واللي دار الله هي اللي كاينه. كلامك معقول اسيدي، واللي قلتي هو اللي كاين، وان شاء الله نتمناو لهم الخير. شوف الحاج، كون هاني من جهة وليدي، راه مربي ومخلق، وهذه راه بنتي معلا كتكون في عيني ان شاء الله. هذا الشيء اللي كاين، داكشي اللي بغينا الحبيبة ديالي، تهلاو ببعضياتهم ويعيشوا مزيان وشي يتهلا في شي، هادشي اللي بغينا، الله يتاويهم الخير. اسيدي، نتمنى لهم غير الخير. وهي القرا الفاتحه. بسم الله اسيدي، بسم الله. صدق الله العظيم اسيدي، بالرفع والبنين، الله يكرمك بخير يا ربي الحاج يا رب. وسيري تزمري، والله ما نقول لك دابا تنجي تقلقي لها هي هذه. صبري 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 يا بنت خالتي نيت خارجه، صبري صبري، يلا يلا قطع قطع قطع. سكينة اهلا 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 اهلا، كيفاش؟ لاباس؟ بحال لاباس، كلشي بخير. جيتي؟ عاد جيت اختي. العار باش جيتي اصاحبي؟ البارح ما فخباركش راسي والو. ما تقوليهاش ليا. والله ما في راسي يا اختي. الخطوبة ديال بنت خالتي مالك؟ لا قوليش ليا هو اللي خرج. لا ما تحمقينيش اصاحبتي. علاش مالو؟ انا عارفاك، يلا قولي. عارفاني مالك عزيزه عليا وعمي العبدي كيقطر ليا من عينيا. اختي داك خونا اللي جا عندكم السلقوط من السلاكطيه الكبار، وحق مولانا مع واحد ختنا كنشوفهم عامين دابا، عامين دابا هو كيدخل القهوة، يمشيو بجوج الجنب القهوة، الجنب ديال القهوة تلقى البحر صاحبتي راك عارفه، كيكونوا بجوج ديما ديال عامين صاحبتي كنقول لك وانا استعمر عليه. ما تستاهلش هادشي. مالك ظريفة صاحبتي ماشي ديال داك خونا، والله تسلقوطه صاحبتي. هاكي قيدي لي نمرتك والله تنصورو لك في الليل. هاكي سلقوطه صاحبتي ما قالت غير شكون هي زوينة وغزاله صاحبتك، في الليل يوصلك ال dossier ديالو. متاكدة؟ والله ما تخافي كوني هاني. ويلا كنعرفك انت. الله يسلمك على صاحبتك، يلا تهلاي ليا في راسك. ونعيطوا للاخرى نقولوا لها راه درنا واحد فعل خير. جيتي العبدي على السلامة. الله يسلمك. ايوا فين هي واحد الملاك؟ طلعات البيت ترتاح النهار كله، هي مسكينه تجري عيات، طلعات ترتاح شوية. ايوا خليها ترتاح مسكينه. ايوا قولي لي اش بالك في هاد الناس هادو؟ وهاد الساعة ما شفنا منهم مساكن غير الخير، بانوا لي ناس معقولين ودراوش. دراوش ما نكذبش عليك افتو، ما باليش في هاد الناس انا. ايوا حتى حنا باقي ما درنا الطاجين ما يتحرق، راه خطوبه تيتعارفوا فيها، بان لينا نكملوا ما بان ليناش نرجعوا، اللي فيها الخير ياتي بها الله. امين يا سيدي. هادشي اللي كاين. هذيك راه بنيتنا وقرت عينينا. ايوا راه بنتنا البنت باغا الولد، ما صبنا ما عندنا ما نديرو. الله يدير لي فيها الخير. امين امين العبدي امين. وانا نوض حتى انا ما ناكلو. هي الاولى. نوض نصلي صلاتي. بسم الله. لجرة شفتك سكنتي فيها قبل ما نخمم انا عطيتك قلبي. حلفت نبغيك ونديرك في عينيا. ايوا قولي لي يا مالك دابا خصنا نديرو ضرب الصداع. وائل هضرنا في هاد ال sujet pas mal de fois، هضرنا فيه بزاف. ولا ودابا انت حنا نبقاو ندورو مرة قهوة مرة هنايا، ولا راه باش تكوني قريبه ليا. وائل تعطلتي انا نمشي. الله يرضي عليك اخويا عمر، الله يرضي عليك. فقول لي واحد حميد استغفر ما كاع خلينا العاصر 19. شكرا الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. اخويا العبدي السي حميد هذا كي داير؟ واش اخبارك الراجل؟ لاباس عليك؟ وكي داير؟ كي داير مع الدار؟ كي دايرة الصحيحة؟ وفين غابر عليك نهار كبير؟ ما تتسول فيا ما والو. راه سيدي انت جيت على ودك، راه هو سول عمر السردع. الله يجزيك الخير اخويا. جيت تسول كي داير اخويا؟ الحمد لله، قول الحمد لله، راني عيان شوية وكنقول الحمد لله. ما يكون باس عليك اخويا. ما انت معاك باس. عييت ما نقول لك شحال وانا نقول لك بعد من ذاك الويل، بعد من ذاك الدخان. خلني السر ديالي باقي غادي يجيب الله الشفاء اخويا حميد. اخويا حميد راه الصحة هي كلشي. كبرنا اخويا. ايوا واش كتعاود ياك مزيان؟ اللهم الصحة بخير. اللهم لك. ايوا الحمد لله الحمد لله. اجيب له شنو يشرب؟ وليدي شي قهوة. جيب له شي قهوة. توحشتك اخويا حميد. وكي داير اخويا؟ واحد وكي راه كنسالك الحق. مرحبا على الراس والعين، خلص الحق. اليوم ما غاتمشيش على خوك. شو ما تقول هكا اخويا حميد؟ بلادنا الملحة والعشرة ديال السنين. بالعكس السي حميد، راه باقي ما جوجتهاش، راه يلاه درنا واحد الخطوبة اي مديناتنا، داك الشيء رجعنا غفلة. ويلي تزوجت بنتي ما نعيطلكش، وانت راك خويا حبيبي. ها وين بحال عمه. راه بنتي هذيك. ويلي. راه بحال بنتي. الله يرضي عليها مسكينه. ولكن خويا حميد، والله العظيم راه جاو الناس وخطبوها، جاو عندي الدار وجاب تا هما. مزيان، فين كاين المشكل؟ ما مرتاحش ليهم اخويا حميد، والله سيدي ما مرتاح ليهم. مشيتي سولتي على العائلة ولا الدري؟ باش غنسول بنيتها، تبارك الله راه كبيرة وعارفه اش تدير. لا لا، راه ما تكبرش عليك انت، خصك تكون انت تسول اخويا. والله العظيم هذه كنت كبيرة، هذاك العريس بان ليا عينو عاد تدور، والله ما ارتحيت ليه، والله اخويا ما ارتحيت ليه اخويا حامد. ممكن تسول على الاصل وتسول على الدري والاخلاق ديالو، ولا اللي عطاه الله هو. واللي يدير الله ساوي، الحمد لله دابا راه باقي ما داروا في الطاجين ما يتحرك. وهي ما تخافش على راسها. الحمد لله، اذا كان فيه الخير مرحبا، ما كانش فيه الخير راها الخطوبة ها هي، ويجي يتعرفوا بعضياتهم، الا ما عجبهاش الله يعاون، الله يعاون، ما نحن قارية ولا اقل. ونتمناو الخير. جيب له شي قهوة سي عمر، جيب له ولد، جيب له. لا اخي وائل، انا مزيان. قول لي مالك خبرتي يا صاحبي؟ اخويا كتهضر خطبات 3 ايام. خطبه؟ اه صح. ما خطبتي اي حاجة؟ لا سما خطبت اي حاجة ما. لا متحمقنيش اخي. اه صاحبي، ولا حاجة انت هي عندك صاحبي ت profiter فيها صاحبي. واي. شدي. نسيتي يا صاحبي خدماتك في السبيطار؟ واش تجبد لي يا صاحبي هادشي هذا صاحبي؟ اصلا نشوفو صاحبي موان صاحبي العقل. شاد عندك. إيه. عمرها طويلة صاحبي تصون عليا. الو. انت كيفاش قضيتك 3 ايام وانا كنصوني عليك وما كتجاوبنيش؟ ابرد ابرد، ما كنتش تغوشي، راه مساليش دابا كبيده، راه مع الوقت صافي. المهم مشى الليل ونتلاقاو مزيانه. نبرد؟ انت اللي برد. كيفاش 3 ايام وانت ناشرني، كنمشي للخدمة ديالك ما كنلقاكش في الخدمه، انا دابا في حومتك، فينك؟ ما كاين لا ليل لا والو، غنتلاقاو دابا. لا لا، راه ما كاينش، انا دابا في الحومه. اها، دابا ما كاينش في الحومه. عرفتي يا وائل، وفي الليل وما نتلاقاوش عند البهجة، يا عرفتي شنو غندير لك؟ وراك عارفني علاش كنقد واش كنسوى. يلا وتهلا دابا. الو الو، اش هادي هادي؟ المهم غير قبال هذا تقلب عليا، راه كاينه هنايا. تهلا تهلا. الله تهلا، حريتك حرير وليد، واخا الوالدين هذا هو حاجة، راه ماشي بحالو. السلام عليكم لالا. السلام عليكم سيدي، صحاب الخاطر. المهم شي كاين شي دجاجه ولا كيف ديما كيف العادة؟ اسكت اسكت اسكت. شوفي، دابا ما خصنا ما ناكلو، جيبي لينا غير شي حاجة نشربوها، نتفاهموا ونحلوا المشكل اللي بيناتنا، ديك الساعة نشوفوا شنو غناكلو. ميرسي، مرحبا. ما تقولش لي انت بك شي حاجة ومبدل عليا. راه ما بيا والو، راه لقيت عامرة والخدمة، راه راسي دارنا مع الخدمه. دابا عاد ولات الوقيته؟ ملي كنتي كتجي تبغي الفلوس ديك الساعة ما كانش عندك الوقيته. راه ما تفهمينيش، واخا هي ما نشرح لك، راه بزاف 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 باش تدير هذا. ميرسي. شوف شوف شوف، باش يلاه داري على الكذوب ديالك، سير سير. ما كاين لا كذوب لا والو، انت ما تفهمينيش. بغيت نعرف انا علاش كنصوني عليك وما كتجاوبنيش. راه شحال ماشي هادي؟ نجاوبك، انا قلت لك وقيت الخدمه، راه وقيت الخدمة راه عندي وقيته عامرة بزاف. ملي كنت كنهضر ما تقاطعنيش. علاش ملي كنصوني عليك يلاه كدير الاولى كنتي كتجاوبني، دابا تي تيريري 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 وما كتجاوبنيش؟ وقيته عامرة ما ندير الخدمه، راه وقيته عامرة، شكون وقيته عامرة الخدمه، راه ماشي نجاوبك. ما تنساش راسك انه انا اللي صرفت عليك باش وليتي هكاك، ما تنساش ان اصلا ديك الخدمة دابا. ديك الخدمة اللي انت شانت بها راه انا اللي درتها. هادشي عارفين، هادشي عارفين. وانت راه عارف اللي كنتي دخلتيني، انا عارف خدمتك وعارف بزاف. ما تقولش لي ما غتخلعوش. صافي، مالك السربايه؟ شوف واش صيفطات لينا. والله حتى عندها الصح، والله حتى هو ميمكنش. حرام الله دابا. الو مالك، فينك؟ شوفي، بغيت نشوفك غدا ضروري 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 غدا. لا، بغيت نشوفك وصافي، معاش هتسالي. صافي، 11 غنكون عندك. يلا. سكينة، ça va؟ Ça va؟ الحمد لله، ça va bien؟ عييت، ما كيسكتو جايباني الصباح. نجي، اجي اجي اجي، زربي زربي زربي، مالك؟ الحقيقة ما عرفت منين نبدا. شنو هي الحقيقة اللي ما عرفتي منين تبداي ليا؟ شنو نقول لك، داك وائل كتعرفيه مزيان. وائل؟ وائل كسر؟ وائل. آه. علاش؟ سمعت شي خبر ما عجبتنيش. اللي هي منين؟ من؟ من ملاك بنت الخراز. اللي خدامه في قهوه؟ آه. تيقتي مالك بنت الخراز اللي خدامه في قهوه؟ اه، عندها دليل. دليل؟ صيفطت لي شي فيديوهات. وريني. يلا خصنا ندير شي قهوة ونوريك هاد الشيء. السلامة السلامة. قيت حياتك باردين. مالك؟ ماليش، ما عندك انا ماما نطلع. اجي، مالك مالك؟ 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 مالك يا بنتي؟ مالك؟ مالك؟ خلعتيني عليك. مالك حبيبه؟ مالكي مالكي؟ قولي لي، قولي لي يا بنتي، ما تخلعيش. مالكي مالك حبيبه؟ مالكي؟ شنو واقع؟ طلع كيضحك. وائل. ها يا اختي، باك النهار الاول ما بغاهمش، ما ارتاحش ليهم، ما حملهم، ما قبلوهم. حبيبي صافي، وسكتي سكتي سكتي، ما ديري في بالك والو. شنو وقع؟ شنو وقع؟ تناقشتي انت وياه؟ نسي نقول شنو. هانتي سمع ماما، انا غادي نعاود. سكتي وسكتي، ما تبكيش، الله يرضي عليك، وصافي سكتي سكتي. باك لتحت هو مخلوع. صافي سكتي يا بنتي، وسكتي حبيبه. ودي مشكلة يا العبد، خلاع الله، مشكلة مشكلة مشكله. بنتك عقلها خارج الفوق، غتفرقع بالبكاوات. من قبيلة وانا نهدن فيها ونسكت. مالها يا مصيبة حيد لاباس؟ عليا الهم، انا غير في النقية. مالها؟ مال البنت؟ ها ودي راه مصيبة مصيبه، خليها. قولي لي اش كاين. راه داكشي اللي كنا خايفين منه طحنا فيه، وصلنا على هضرتك اخويا. تتحس بسم الله الرحمن الرحيم، والله الا مصيبه. قولي لي شنو وقع. كتسالي مصيبة مصيبة مصيبه. منين شنو غنبدا لك؟ واقع؟ منين غنبدا لك؟ يلا قولي لي شنو مالها؟ هذيك البنت اللي في القهوه، هذيك ملاك ولا سميتها، ايه، في راس الدرب، اللي خدامه بديك القهوة سربايه. بنت تتعرف حمينه. ايه، تتعرف بنت اختي. قالت لك سيدي راه وائل عنده شي علاقة مع شي وحده قديمه، عامين هادي، وسكينة وصلتها ليها. يعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحنا مالنا؟ الحمد لله اللي ما درنا في الطاجين ما يتحرق. نمشي يعاود راسو. عيط اخويا لباه. ويلي، الحمد لله. هي الاولى، سيري طلعي شوفي بنتك. بنتي مرضيه. وانا نطلع نشوف مرضية. هاد بوها هذا، نشوف نتصل بها واش عنده برجلي انا حتى عنده. بنتي مرضية خويا، وحنا غير احكي انا بنتي، نعرف الله وعليه. عيط لها خويا. الحمد لله وتشكروا بعدا اللي جات عليها هكا. هذه هي هذيك، لا مشيت الراجل فين هو داك تليفوني؟ فين هو؟ الو، السلام عليكم. الو الحاج، وفين السلعة ديالي؟ راك عارف عندي ناس ما تيبغيو la commande ديالهم في الوقت، راه تعطلت عليا بزاف، راه ماشي خدمة هادي. الله يسهل عليك لما تربي على la commande، ما نعاودش نتصل بك تلقى la commande ديالي عندي. يلا مع السلامه. السلام عليكم. اهلا اهلا الحاج، نهار كبير هذا. كي داير السي زكي؟ مرحبا مرحبا. لاباس عليك؟ لاباس عليك الحاج؟ صحة بخير. مرحبا، تفضل، مرحبا. نهار كبير هذا، صاحبنا بارك. اش غنقول لك السي زكي؟ الله يسمعنا اخبار. راه ما كاين ما يتخبى. هذه الامانة ديالكم اللي جبتوها لبنتي. ولدكم اسيدي راه ما يصلحش لبنتي. دون راسك الحاج وعاود لي بشوية الله يسهل. ما كاين ما غادي نقول لك. اش غنقول لك؟ غنقول لك ولدك غدار، بغى يغدر ليا بنتي، بغى يتكرفس ليا عليها. شدانا اسيدي بنتي سيمانه وهي شاده الفراش. شنو دار الحاج؟ يقول لي شنو دار. ما كاين ما غادي نخبيه ليك. ولدك تيمشي مع السلقوطات، ولدك مخلويض وشلاهبي. واش نقول لك؟ بغى يتفلى ليا على بنتي، انا بنتي مربيه وغادا الطريق المستقيم، حنا مربين وليداتنا على الطريق المستقيم ماشي التخلويض. لا يوريك الحاج انا شحال محمقني ديك الولد، راه لا يوريك اش درت معاه، درت معاه جميع الحلول. راه منين توفات امو خلاتو لي عنده 9 سنين وهو مرضني. انا قلت منين اتقى الله وبغى بغى يتزوج، قلت هذا السيد تاب الله يهديه. الله يهدي ما خلق. عطية فرصة اخرى الحاج. انا سيدي عطيني الثقة، البنت ما بقاتش باغاه، راه البنت مسكينه دخلت في اكتئاب. الله يشافيها. راه سيمانه وهي ناعسه في الفراش، اش داني ليه؟ اسمح لي الحاج، اسمح لي. شاد المصيبة دي تسلطات علينا، كنا بخير هانيين الحمد لله. الحاج اسحب لي تاب والله العظيم. على ما حال سيدي، ها امانتكم هي عندكم. لا ديبه خذوا. لا سيدي ما عندنا ما نديرو به، الثقة راه سيدي حنا تناكلوا غير حاجتنا، نشموا يدينا والحمد لله تنشبعوا. سمعتي يا سيدي؟ هذه هي اخر الكلام. قول لولدك يبعد من بنتي، ما غاديش يصلح ليها وما تصلح ليش. واسمع الحاج نقول لك، اسمع الحاج مزيان، ولدي راه البارح جاو داوه البوليس. يا ربي السلامة يا ربي. يعني بلا ما تشفى الحاج، انا اللي عارف. ما تنتشفاش، راه ولدك مخلوين، راه ولدك شلاهبي. والحمد لله ما درنا شي حاجة، ما درناش الطاجين ما يتحرق. الحمد لله، اللهم لك الحمد. واش نقول لك الحاج، اسمح لي بزاف، اسمح لي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. جينا داركم كلينا طعامكم، ما بغيناش نقدروكم. وانا مني وجدت انا غنشد ديك الولد. راه قلتيها فمك، الحمد لله اللي ما درناش الطاجين ما يتحرق. اسيدي نخليك ولدك الله يطلق سراحه اسيدي، حنا تنبغيو ولاد الناس غير الخير. ومالو مسكين ياك لاباس. واش نقول لك الحاج، ما عرفتش نربيه، يمكن ما عرفتش نربيه، ما عرفتش نربيه. الدري خرج لي عوج. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. عيش مع جميع الحلول والو، ديك الدري ما بغاش يتقعد. قلت منين بغى يتزوج ويتقى الله ويدير اسرته هو ويدير وليداته، قلت الحمد لله راه عفا عليه الله. حنا الحمد لله جيتوا لعندنا الصدة الكبيرة. لا هي ولديك السيدة اللي معاك مرتك هذيك اللي جات معاكم ياك؟ هي مرتي الثانية المتوفات. ايوا الله يرحم مرحومين. يا ربي. وسيدي راه كلام الاخر هو اللي قلت لك، حاجة وحده، حنا مفارقين خير وسلام، غير يبعد ليا من بنتي وما يبقاش يمشي في طريقها. صافي والله يدير لي شي تاويل خير، الله يطلق سراحه. راه واحد المسامحة الله يسامح. سير حنا مسامحين الحمد لله، مسامحين. اسمح لي بزاف. الله يعاونك اسيدي. الله يشافيك البنيت الحاج. الله يعاونك. لا عاونك سيدي، الله يكسر خير. والحاج قضيتي غرض؟ الحمد لله الحمد لله، راه قضيت غرض في الشهادة الطبية ديال بنتي، وان شاء الله بحول الله راه ما بقى والو، واحد 3 ايام ان شاء الله غادي. الله يشافيها، الله يشافيها الحاج. اللهم امين اللهم امين. راه ظريفة، انا اللي كنغسل لها الطوموبيل. الله يرضي عليك. كتهلا فينا مسكينه، راه ماشي ديال هادشي. ومسكينه راه دخلت في واحد الاكتئاب مسكينه، واحد مسخوط الوالدين خطبها، واش غنقول لك، ولاد الحرام ولاو كتاب. الله ياخذ الحق. هي ماشي ديال هادشي الحاج. الله ياخذ الله يعاونك اولدي، الله يعاونك، الله يعاونك. الله يدير الشاويد الخير. ايوا الحمد لله بنيتي على سلامتك. شوية دابا كي تتحسي مزيان؟ مزيان ايوا الحمد لله. خلي بابا. على سلامتك يا بنتي. ايوا دابا واه على سلامتك، على سلامتك. يلاه لقيتيني يا بنتي، جيت من الخدمة ديالك، رفعت لك ديك الشهادة الطبية. شكرا. واسمعي اخر الاخبار، هذاك مسخوط الوالدين اللي كان حيله وسباب، راه دار شي كارثة في الخدمة ديالكم وصيفطوه للحباسات. السلامة يا ربي. اختي ماشي ديال نوبك خرجوا فيه. شوفي يا بنتي، انت كرا مرضية ومهديه وربي عمرو يخيبك. دابا يجيبك ربي شي ولد الناس اللي ينسيك في كل شيء ان شاء الله بحول الله. باقا صغيرة وغزاله وشهوة منها. الحمد لله الحمد لله. الله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك. والله الا ما خلعتينا عليك. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اللهم لك الحمد. راك مرضية بنتي مرضية. ونوضي ونوضي نوضي توكدي شي شوية، نوضي بارك وضحكي لي هذيك الضحكات ديالك. ما عمرك كنتي بكيتي لي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ايه واللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. خليك يا بنتي، نمشي نصلي واحد جوج ركعات. الله يتقبل. اللهم امين. الحمد لله، ودعي معاك العادة. اللهم امين. اش عندنا من غير الله يرضي عليك، الله يرضي عليك يا بنتي. انا كاع ما ساخيه بك اختي، فين باغا تمشي وتخليني؟ لا ما ساخياش بيك، معمره عليا الدار ومعاوناني شكون اللي يبقى يخرجني ويديني والقهيوات ويبرعني؟ باغا تمشي اختي وتخليني؟ الله يحفظك يا بنيتي، راكي مرضية ومهديه. الله يرضي عليك، انا راضية عليك دنيا واخره. يا اللي خطك عليا بنيتي، الله يرضي عليك الحبيبة ديالي، الله يرضي عليك. يا اللي خطك عليا حبيبه ديالي بنتي.